غنخليو لها الفلوس الخوت. قالت لنا تحت tapis، هنا غنخليو لها تحت tapis. ها هي، ها نتوما 40 دولار خوت. والله حتى المراكنه ثانية. تخيلوا معايا، خديت من عند واحد السيدة واحد ال car seat ديال الطوموبيله ديال الدري الصغير اونلاين، وجات عندي قالت لي ها انت خلي لي الفلوس تحت من ال tapis، انا نخلي لك ال car seat قدام الباب. واجيو تشوفوا معايا خوت، شوفوا تبارك الله الدار كي دايره. ها نتوما، ها هو كيما على بالكم، كما قلت لكم الخوت. ها انتم شوفوا ال car seat فين خلاتو، هو قدام الباب. ها هي 40 دولار ديالها، غنخليو لها الفلوس الخوت. قالت لنا تحت ال tapis، هنا غنخليو لها تحت ال tapis. ها هي، ها انتم 40 دولار اخوتي. وها هو ال car seat غنهزوه ان شاء الله، باقي جديد تبارك الله. ها انتم شوف، خلاتو ليا ب 40 دولار اخوت. تخيلوا معايا دابا شحال داير ب 200 دولار. والله اخوت داير ب 200 دولار هذا، ها هو جديد، وخلاتو لي مسكينه ب 40 دولار. عندهم ديك القضية هما هنا امريكان، لا استعملوا شي حاجة كيبيعوها بثمن رخيص، فهمتي، كيحيدوها عليهم. حنا عندنا شي وحدين كيشري شي حاجة وكيعاود باغي يربح فيها، ما كاينش هذيك يدير المزيان مع شي واحد حتى هو مسكين يستعملها ولا شي لعيبة، والو ما كايناش حط. عرفتوا الخوت، كون كان شي واحد من العالم الثالث والله ما عطيتيه الفلوس في يدو لا خديتي ال pièce. خوت داك النهار جا عندي واحد الدري وخدم عندي واحد ال poussette online حتى هوايا، خلصني وبقات خاصها واحد 10 دولار. قال لي انا غنمشي نجيبها لك من البنكه، من تما ما شفتو. تخيلوا معاه، كون كان امريكاني والله يقول لك نجيبها لك غيجيبها لك.